فكرنا شو يعني الشغلة هيك علي انا. الله يلعن ابو جانتي على ابو ليلى على سعيد على كل رفقاتي. شو هالناس؟ ها انت هو؟ لكن وين؟ صار لي ساعة ناطرك برا انا. والله هو الصراحة تأخرت شوي أنا، بس أقول لك ليش. يعني أنا ورفيقي سعيد نحن فايتين هيك بالتمويل، بدنا ندبر مشروع ما عم نلاقي، يعني والله شوي هيك مشعوزين شوي. اي مبروك إن شاء الله. الله يبارك فيكي، مشغولين بتعرفي. شو تلحلحي لك شوي، ما في خير؟ فرجيني، متضايقة من شيء؟ لا لا يعني ما في شيء، يعني ما حابة ازعجك، ما في شيء. عمي مرت عمي صاير لهم شيء؟ قلت لك جايبه لي عريس. عريس؟ ايه. قلنا لك رح نقوسه، خلص لا تخافي. عماد. شو؟ بكره رح يوصل من بريطانيا وجاي مخصوص مشان يشوفني الي انا، قلت لك هذا الكلام. شو هالحكي؟ عليم الله بنشر له الطيارة. بلكي مو جاي بالطيارة مثلا يعني. ما بخليه يوصل لعندك لك عمي، قلت لك انا الموضوع محلول منتهي عندي. يا رب دخيلك. يعني شو بدنا نعمل هلا مثلا؟ انا بقول لك شو بدنا نعمل. شو؟ يعني هيك خلينا يعني نضوي لنا شوي هيك. تعي قربي لعندي. ما طيب شوي يا حبيبتي. ما بدك؟ مثل ما بدك. لك يعني ما بدي. ايوه. شو بك لك سعيد هيك بتضل مشلوش، بشو عم تفكر؟ ناقصنا لعيبة لك يا ابو جانتي، ناقصنا لعيبة، ناقصنا لعيبة، لازم نكون 4 ضرب 4. لسه بيقول لي ناقصنا لعيبة، 4 ضرب 4 قديش يساوي؟ يعني بدنا كم لاعب؟ 4 ضرب 4 يعني 8. هلا شو بدنا بهالحكي؟ ناقصنا 4 لعيبة، 4 لعيبة. طيب اول فريق 4 لعيبة. ايه. انا 1، انت 2، ابو ليلى 3، رفرفه 4. هاي اول فريق امنا عليه. مشي. ثاني فريق. ثاني فريق. جون 1، جابر ضد المي 2. بدنا 2 لسه. بدنا 2. طيب لأقول لك مين. لحظة، هذا هو. حجيب لك لاعب مخضرم. يلا يا رب. الوزن الثقيل. يلا. بشوط الطابة من عند الجول للجول بحطها جول. يلا. الله حيو ملك اللادا عمي. الك ولا للدي؟ خلص الدي. مو الك. عفوا. ايه الو. ايه الك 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 ولا للدي؟ لك خلص الدي. لك مو الك. ايه حبيبي، ايه ايه لادا؟ الك ولا للدي؟ ايه شو عندك اليوم المساء؟ ما عندك شيء؟ طيب انطر مني تليفون، ايه عايزك ضروري. عندك بيجامة رياضة؟ لك ايه عندي بيجامة رياضة، لكن ما عندي. مو لك. ايه ما قلت لي عندك بيجامة رياضة؟ لك والله عندي بيجامتين. لك مو لك خلاص. الو. شلو؟ لا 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 معقول انا اقول لك خراس لك يا لادا ولو حبيبنا انت. لا لرفيقي قاعد جنبي. ايه يلا ماشي على تليفون نحن. الله ما سعيد شو صار لك هيك شلشني لك جنني. لك ما بدي جننك بس فكرتك عم تحكي معي، لا تواخذني.